صديقي العزيز، اخيرا رجعت لك بفيديو جديد ومش اي فيديو. انا راجع لك النهارده بمراجعه على شاشه ال جي الجديده الموجهه للجيمرز الكادحين في الفئه الاقتصاديه. الناس دي اللي بتجمع القرش على القرش عشان تجيب حاجه تكون مميزاتها بتطغى على عيوبها. في الفيديو ده هتعرف ايه هي مميزات وعيوب وتجربتي الفعليه وكمان الانبوت لاج بتاع شاشه ال جي الترا جير جي ان 650 بي. الفيديو ده فيه جيف اواي مقدم ليكم من ستور نيكست مارت على ماوس بلادي تي 70. هسيب لكم تحت اللينك بتاع الستور وما تنساش تشوف الفيديو ده للاخر عشان تعرف ايه هي شروط الجيف اواي ده. الشاشه اللي معايا 24 بوصه 144 هرتز اي بي اس ومش اي بي اس. شركه ال جي بتقول ان سرعه استجابه الشاشه دي بتوصل ل 1 ملي سكند جراي تو جراي. واحب اقول لك يا صديقي العزيز، في اختبار الجوستنج واثناء الجيمنج ما لاحظتش اي جوستنج، وكمان الموشن بلور ما هواش عالي وقادر ان انا اشوف اي حاجه بتتحرك او احرك الكاميرا واشوف بوضوح. فالشاشه دي فعلا سريعه مش كلام وبس. وكمان حابب اقول لك ان اعدادات الاوفر درايف في الاختبار ده كانت على فاست وده الديفولت بتاع المصنع. شركه ال جي بتقول ان انت علشان توصل ل 1 سكند جراي تو جراي محتاج ان انت تفعل الاوفر درايف على فاستر. فعلا لما عملت كده لقيت ان في تغير فعلا ملحوظ، ولكن للاسف الشديد ظهرت مشاكل تانية زي البيكسل اوفر شوتنج او الانفيرس جوستنج. والصراحه انا كنبيل استريحت اكتر مع الفاست كمنظر عام في اللعب او في الاستخدام العادي. اما بقى عن الانبوت لاج، ومش عايزك تتلخبط ما بين الريسبونس تايم والانبوت لاج. الريسبونس تايم اللي انا اتكلمت عنه من شويه ما هو الا دلاله عن سرعه تغيير البيكسل من لون للون، بمعنى البيكسل بياخد كام ملي ثانيه عشان يتغير من لون رمادي ويروح للابيض ويرجع تاني للرمادي. ده المقصود بالجي تو جي. في انواع تانية من انواع القياس زي الام بي ار تي، ودي بتوضح لك البيكسل بيختفي من قدامك على الشاشه في خلال قد ايه. بمعنى ان انا لو عندي حاجه تتحرك على الشاشه، فلو البيكسل بياخد فتره عبال ما يختفي، بالتالي انا هشوف الحاجه دي حاجتين، مره اللي هي العاديه ومره قبلها او في الحته اللي هو اتحرك منها بتكون بدقه او اوباسيتي اقل. بالتالي دي بتعمل لك نوع من انواع الضبابيه وما بتخليكش تشوف تفاصيل كتير وبتحس ان الدنيا مشوشه قدامك. اما بقى الانبوت لاج فبيدل عن الشاشه بتعرف تعرض الامر بعد ما يوصلها من الكمبيوتر في خلال قد ايه. دي بقى الحاجه اللي احنا نعرف نقيسها، والموضوع ده طويل شويه وهنتكلم فيه بالتفصيل لان عملت اختبارات جديده من نوعها. مبدئيا كده انا عملت الاختبار العادي اللي انا بعمله دايما على اي جهاز سواء ماوس او شاشه باستخدام نفس السيت اب بنفس الماوس الريزر ديس ادر فيرجن 2. كنت مع شاشتي القديمه اي او سي سي 24 جي 1 144 هرتز اخدت متوسط انبوت ديلي 13 ملي ثانيه، ولكن مع شاشه ال جي بنفس السيستم بنفس كل حاجه ونفس الماوس اخدت متوسط 9 ملي ثانيه. يعني انا هنا حصل عندي تحسن بمقدار 4 ملي ثانيه في الانبوت لاج، وده شيء بصراحه انا شايف ان هو كبير جدا. انت بتتكلم عن تحسن تقريبا 30%. انا عايز اقول لك يا صديقي ان انا ما وقفتش عند هنا. انا قلت ايه رايك لما نجرب كمان الفاستر في الاوفر درايف بدل الفاست؟ لقيت ان في تحسن وان المتوسط نزل من 9 ملي ثانيه ل 8 ملي ثانيه، واصبح كده ان احنا عندنا تحسن اكبر واكبر بنسبه تتعدى تقريبا ال 40%، وده شيء بصراحه انا شايف ان هو ممتاز جدا في ابجريد لشاشه بالسعر ده. ولكن يا صديقي العزيز، الرقم اللي انا بقوله لك ده بيشمل السيستم وبيشمل الماوس وبيشمل الشاشه، ما هوش الشاشه بس لوحدها. ولكن انا جت في دماغي فكره حلوه تخليني اعرف انبوت ديلي الشاشه كام. انا عرفت اجيب انبوت ديلي الماوس الريزر ديس ادر فيرجن 2 عن طريق الجهاز دون، واداني متوسط ل 100 كليك 4 ملي ثانيه. في الحاله دي انا احب اقول لك ان السيستم ديلي كان 5 ملي ثانيه والماوس 4، وجبت الانبوت ديلي الكلي برضه من فورتنايت وكان 13 ملي ثانيه على اوفر درايف وضع فاست، وكان السيستم ديلي 5 ملي ثانيه والماوس 4 ملي ثانيه. لو جمعت الاثنين دول فهيدوا لك 9، لو طرحتهم من ال 13 هيدي لك 4 ملي ثانيه زمن التاخير او الانبوت لاج بتاع الشاشه دي. انا ما وقفتش لحد هنا وعدت الاختبار باستخدام الاوفر درايف على فاستر، وبرضه نفس التحسن حصل، نقصت ملي ثانيه. اصبح الديلي الكلي 12 ملي ثانيه، لو طرحنا منهم الخمسه بتوع السيستم والاربعه كمان بتوع الماوس هيدونا 3 ملي ثانيه في افضل ظروف للشاشه دي. انا شايف ان الارقام دي ممتازه جدا بالنسبه للفلوس اللي انت دافعها. يعني الشاشه تقريبا مش عامله ديلي في السيستم، 3 ملي ثانيه ده مش رقم نهائيا، وهيفيدك تلعب لعب احترافي، يعني هيساعدك ان انت فعلا تأدي لعب احترافي. اظن كده انا لميت لك كل المواضيع الخاصه بالديلي في الشاشه دي. خلينا بقى نتكلم عن الالوان بتاعت الشاشه دي اوت اوف ذا بوكس او مطلعه من العلبه بتاعتها باعدادات المصنع، فهي ممتازه. انا حسيت فرق كبير جدا من الفي اي بانل للاي بي اس، فرق السماء والارض، وكنت منبهر جدا. ولكن كان دايما مقابلني مشكله ان انا حاسس ان الشاشه اوفر ساتوريتد، وده لاحظته اكتر لما انا منتجت جزء كده فيديو كنت بجرب ورحت حاطه على الايباد برو 2000. لقيت ان فعلا الايباد ما هوش ساتوريتد زي الشاشه دي. لقيت ان انا فعلا في المونتاج تقريبا العمليه رايحه عند الابيض واسود شويه، يعني مش للدرجه يعني، بس انا بوضح لك الفكره. ولكن في الشاشه هنا هي ساتوريتد جدا والالوان فاقعه. مع شويه بحث وتجربه لاحظت ان الشاشه دي وورم زياده عن اللزوم كالوان. جربت كذا بروفايل من المواقع المشهوره، منهم بروفايل نقصت اللون الاحمر من 50 ل 47، واللون الاخضر نقصته من 50 ل 49، واللون الازرق سبته على 50 زي ما هو، وده فعلا عمل معايا تحسن كبير جدا. طبعا الجامع على المود الثاني ده ثابت واحنا على وضعيه جيمر 1. وعدت نفس الاختبار لقيت برضو ان الايباد ما هواش ساتوريتد زي الشاشه دي نهائيا. اضطريت ان انا ادور شويه واجرب في الاعدادات لحد ما وصلت للكالر تمبريتشر، خليتها على المود الثاني او اللي هو كان ميديوم على ما اتذكر. ده ظبط معايا الدنيا واداني تجربه الوان فعلا ممتازه وتعرف تعتمد عليها لو انت واحد جيمر وعايز تمنتج وعايز تظبط
ومظبط الدنيا، وانا على فكره ممنتج الفيديو ده بيها، فقولوا لي بقى يعني الالوان كده حلوه ولا لا، وفي تحسن على الاول ولا لا. اما عن تجربه ال HDR10 فانا للاسف مش معايا شاشه ثانيه بتدعم ال HDR10 عشان اقارنهم مع بعض، ولكن كل اللي انا اقدر اقوله لك ان تجربه ال HDR10 ان هو كانت ممتعه وكانت فعلا حاجه مسليه وحسيت بفرق. انت بتشوف التفاصيل في الحتت اللي هي الهايلايتس او اللي منوره جامد زي السما، بتشوف كمان التفاصيل في الشادوز او الحتت اللي هي الضلمه. طبعا لازم يكون الفيديو او اللعبه اللي انت بتلعبها بتكون بتدعم ال HDR10 علشان يشتغل معاك. اما عن البرايتنس او السطوع بتاع الشاشه دي فال جي بتقول ان هو بيوصل ل 300 شمعه في المتر المربع. انا عن نفسي ما بينيش اي مشاكل معاه، لو انت في اوضه منور لمبه حتى لو شديده شويه مش هيقابلك مشاكل، بالعكس انا ما كنتش بستخدم 100% الا بس عشان اشوف الفيديو بتاعي في حته لاسعه ولا لا. كمان الشاشه لو في اضاءه قويه حواليك مش بتعكس الاضاءه دي قوي، الجزء بتاعها الامامي ما تحسش ان هو جلاسي، لا هو تحس ان هو مط شويه، هو حلو يعني، هو بيكسر فعلا الانعكاسات كتير وبينعم الانعكاس فما بيضايقكش. انا عن نفسي شايف ان الشاشه دي مقدمه لي تجربه الوان ممتازه سواء بال HDR او من غير ال HDR بسطوع كويس، وتقدر كمان ان انت تتحكم في السطوع بتاعها عن طريق الانالوج او الدراع اللي عامل زي دراع البلاي ستيشن اللي تحت في الشاشه. عن طريق انت تحرك الانالوج ده لقدام او لورا هتعرف تعلي وتوطي البرايتنس بسرعه من غير ما تدخل السيستم وتقلب فيه. وكمان لو انت موصل السماعه بتاعتك على الشاشه تعرف ان انت تعلي او توطي او تعمل ميوت او ان ميوت للصوت من غير ما تدخل برضه للاعدادات ولا اي حاجه، كل حاجه كده اون ذا جو، كل حاجه سهله. بالحديث عن الزرار ده، فالزرار ده لو انت ضغطت عليه ضغطه يدخلك على السيستم منيو، تعرف من خلاله ان انت تتحكم في كل اعدادات الشاشه دي، والامور سهله وواضحه قدامك. يعني انا شايف ان دي من افضل القوائم اللي انت ممكن تتعامل معاها من حيث السهوله في الحركه او في التنفيذ. الشاشه دي بتدعم الموشن بلور ريدكشن، الموضوع حلو وبيقلل معاك الاضاءه كالعاده يعني، ولكن انا فعليا شايف ان انت ما انتش محتاج الموضوع ده، او انا على الاقل مش محتاج الموضوع ده مع سرعه الشاشه وسرعه استجابتها. بصراحه العمليه يعني مش محتاجه ان انت تزود اي حاجه. الشاشه دي بتدعم البريميوم سينك، بتدعم الفري سينك، وكمان انفيديا كنترول بانل قريتها على انها جي سينك كومباتبل اول ما وصلتها بكيبل الديسبلاي بورت اللي جاي معاها، وهي بتيجي بكيبل ديسبلاي بورت مش بتيجي معاها HDMI. تجربتي في البريميوم سينك على البيزك كانت محترمه جدا. اول ما زودت عندي الاكستندد حسيت ان في شويه تيرنج بتحصل على الفريمات العاليه، خصوصا لما اوصل عند 300 فريم وهي 144 هرتز. فالبيزك بصراحه مقضي وكافي ووافي بالنسبه لي. للاسف الشديد ما ينفعش تشغل البريميوم سينك مع الموشن بلور ريدكشن، فلو انت بتطمح لحاجه زي كده فهي مش موجوده، ولكن في نفس الوقت انت مش محتاج الموشن بلور ريدكشن في اي حاجه. تصميم الشاشه دي بيميل للبساطه، الحواف بتاعتها الصغيره جدا، السيم العام في الشاشه دي اللون الاسود المط المطعم بالاحمر، الستاند الرجلين بتاعته هتلاقيها مطعمه من جوه ومن بره بالاحمر اللامع، كذلك الحته الخاصه بالكيبل مانجمنت في الستاند برضه باللون الاحمر اللامع، والتصميم هيبان معاك قوي بالذات في الجزء الخلفي من الشاشه، الرينج الاحمر اللامع مديلك شكل جمالي من غير بهرجه في الالوان. جوه الرينج الاحمر هتلاقي عندك اماكن لتوصيل الكابلات بشكل افقي مش بالشكل الرأسي اللي احنا متعودين عليه، وده فعليا بالنسبه لي شايفه ان هو نجده. انا كنت بتعذب الاول في حته الموضوع الرأسي ده عشان ادخل الكابل في مكانه، كنت ما بقاش شايف مكان البورت. اما كده انا شايف البورت كويس، بعرف ان انا اغير الكابلات بسهوله جدا جدا جدا. هتلاقي في عندك منفذ ديسبلاي بورت 1.4 ومنفذين HDMI، منفذ 3.5 مللي للسماعات بتاعتك، وكمان منفذ عشان توصل عليه الباور سبلاي الخارجي، وهنا الباور سبلاي فعلا خارجي ما هواش داخلي، وده شيء مميز عشان لو حصل حاجه في الباور انت كده ما انتش محتاج ان انت تفتح الشاشه وتصلح فيها اي حاجه، لا الحكايه هتبقى واقفه على ان انت توفر باور سبلاي بس. الستاند بيدعم الحركه في جميع الاتجاهات تقريبا، تعرف ان انت تطلع الشاشه لفوق او تنزلها لتحت، كمان تعرف تعمل لها تلت او ان انت تميلها لفوق او لتحت، تعرف تلف الستاند 90 درجه مع اتجاه حركه عقارب الساعه عشان تخليها في وضعيه البورتريه، وتعرف ان انت تقرا شات طويل او لو انت بس او مقالات او بتكتب كود لحاجه، كل ده مش فارق معانا، المهم ان هي بتبقى في وضعيه البورتريه. الستاند ده ثابت جدا على سطح المكتب، الشاشه عضه في المكتب فعلا، يعني اللي انت هتحرك المكتب بالشاشه مفيش اي مشكله، يعني هي مش سهل ان هي تتزق او تقع منك كده وكلام من ده، لا بالعكس هي عضه كويس جدا في مكانها. لحد هنا فالكلام كويس جدا يا صديقي العزيز، ولكن مفيش حاجه كامله للاسف الشديد. انا اول حاجه عندي معاها مشكله في الشاشه دي وهو الستاند اللي انا كنت بمدح لك فيه من شويه، اللي جي عملت كل الحركات دي، وكمان شويه الشاشه هتطلع تجري منك على الحيطه وتقف فوق على النجفه، الا انها ما بتلفش يمين وشمال، وده شيء انا فعليا مضايقني. انت ممكن تقول لي في عقل بالك دلوقتي هو انت عامل ده حاجه تافهه يعني مش حوار، اقول لك والله انا بالنسبه لي حوار، خصوصا كمان مع النقطه الجايه، وهي ان الستاند من تحت الجزء بتاع الرجل اللي هو على رقم 7 او على شكل حرف الفي ده كمان مترحل لقدام عن الستاند او عن القاعده بتاع 2 3 سم. الموضوع ده كله بقى اخد مني مساحه جامده قوي على المكتب بتاعي. انا كنت الاول بحط شاشتي القديمه في الزاويه كده، يعني بتحس ان الستاند ماشي 90 درجه مع الكورنر، وبحودها يمين او شمال حسب ما انا عايز، واحط الباده وافرد ايدي واطلع الكيبورد لقدام، انا حر بقى خلاص الموضوع بقى بتاعي. ولكن انا كده هو مضطر احط الشاشه قدامي، والستاند اخد تقريبا فوق تلت المكتب، انا عمق المكتب بتاعي تقريبا 60 سم، بالتالي الموضوع ده
مخليني انا مش عارف احط البدا بتاعتي، مش عارف افرد ايدي، مش عارف استخدم الكيبورد براحتي. والادهى كمان ان انا لما بحرك الماوس يمين او شمال ساعات وانا بلعب وبندمج بروح خابط الماوس في الستاند، وعلى الاغلب الماوس ده هيتكسر منه قريب يعني. فانا الموضوع ده مضايقني، خصوصا ان ال جي عملت حاجات كتير جدا، ميزات كتير قوي وفرتها في جهاز واحد. كان حاجه زي كده المفروض انها تبقى تافهه بالنسبه لها. خلينا نقف هنا لحظه صغيره علشان اسالك السؤال الخاص بالجيف اواي. ايه الفرق ما بين الريسبونس تايم والانبوت لاج في الشاشات؟ الجيف اواي ده للاسف الشديد متاح بس في مصر، هيتم اختيار الفائز بشكل عشوائي من التعليقات، ولكن لازم يكون مجاوب صح. اشكر جدا نيكست مارت لتوفيرهم الماوس ده، ان شاء الله انزل لكم قياسات الديلي بتاعته قريب جدا، او بلاش انا اقول لك دلوقتي الديلي بتاعه ازيد من الريزر ديس ادر ب 2 مللي ثانيه بس. تاني حاجه ما عجبتنيش وهو المكان الخاص بالكيبل مانجمنت. للاسف الشديد المكان ده مش افضل حاجه، ولو كان مفتوح كده في نص الستاند زي مثلا اي او سي او اسوس ما بتعمل كان هيبقى محترم جدا جدا جدا، وكان هيبقى ميزه قويه. انا فعلا ما بستخدمش المكان ده لان مش عارف امشي فيه الكيبل بشكل مفيد ازاي. ثالث حاجه ودي حاجه خاصه بشاشات الاي بي اس عموما كلها، وهي الكونتراست ريشيو. طبعا انا في الفي اي كان الكونتراست ريشيو 3000 لواحد، انما انا 1000 لواحد. فللاسف اللون الاسود هنا مش اسود بجد، هو هنا هو اللون الاسود عباره عن رمادي غامق، يعني هو مش اسود صرف. ده للاسف الشديد الفي اي بتعاني في اللون الابيض، هنا دي بتعاني في اللون الاسود، ولكن انا اتعودت مع الوقت. رابع حاجه زي ما قلت لك هو كل حاجه سريعه يعني الدنيا كلها تمام فيها، ولكن الاوفر درايف فاستر فعلا بيعمل انفيرس جوستنج بشكل مبالغ فيه. شايف ان هي محتاجه اوبتمايزيشن. حاجه زي كده انا متوقع انها ممكن تتحل بفيرم وير ابديت، حتى انا مش لازم اخد ال1 ملي سكند جراي تو جراي كاملين، كده كده الشاشه يعني الجوستنج فيها منعدم تقريبا. فيعني على الاقل لو هاخد تحسن في الانبوت ديلي ما يبقاش فيه ريفرس جوستنج، خصوصا ان انا لو بمشيها يمين وشمال على فكره في حته فيها شجر وكلام من ده او ناس كتير او اي احداث كتير بتحصل هتحس ان في حاجه غلط وهتحس ان انت متضايق من الصوره. فانا اتمنى ان هم يحسنوا حته الاوفر درايف دي شويه. رابع حاجه او خامس حاجه مش فاكر بالظبط، ولكن هي نقطه ما عجبتنيش مع سياسه الضمان. وانا بشتري الشاشه دي المحل ما رضاش ان هو يشغل لي صوره بلون ثابت سواء اخضر او احمر عشان اشوف فيها ديد بيكسل او ستاك بيكسل او اي حاجه ولا لا. وهسيب لك تحت في الديسكربشن برضو سياسه الضمان بتاعتهم. وقال لي ان دي تعليمات ال جي ان احنا بنسلم العميل الشاشه شغاله باور وما هياش مكسوره، وده المهم. اي حاجه تانية حتى انت مالكش 14 يوم تروح فيهم للمحل، لا انت لو حصل لك اي مشكله او اكتشفت اي مشكله بتروح لمركز صيانه ال جي المعتمد القريب ليك. وطبعا اداني لينك هسيبه لك برضو تحت تعرف من خلاله مراكز ال جي المعتمده اللي انت تقدر من خلالها تصلح او ان انت ترجع للضمان من خلالها. طبعا الموضوع ده بيسهل التواصل مع الشركه، بيخليها اسرع بدل ما تروح للمحل والمحل يبقى وسيط، ولكن على الاقل المفروض يبقى بالنسبه لي او حقي ال 14 يوم ان ارجع للمحل بسرعه واخلص القصه دي علشان ما اقعدش اضيع وقت برضو والشركه تاخد وتجرب والفيلم ده كله. يعني طب بلاش دي، على الاقل ان انا اتاكد قبل ما اطلع ان هي لا فيها ديد بيكسل ولا ستاك بيكسل ولا كلام من ده، ولو حصل بقى في النص ده عيوب صناعه ساعتها بقى نرجع لسياسه الضمان والكلام ده. يعني شايف ان ال جي محتاجه تظبط الموضوع ده شويه، لانه برضو انا كنت بشتري وخايف الصراحه. اخر حاجه ودي تجربه انا مريت بيها بسبب الفي اي بانل اللي كانت معايا وكانت كيرفد. انا كنت بكلم واحد صاحبي وبقول له يعني الكيرف يعني مش حوار، يعني تنقي اي حاجه فلات يعني مش قصه، يعني انا شايف عن نفسي كان بينا اتخلي عن الكيرف، ولكن الواضح ان انا عانيت في البدايه بسبب الكيرف ده يعني. ومن الطريف ان انا يعني لما اشتريت الشاشه دي وجربتها اتلاقيت ان هي منبعجه لبره اللي هو كيرف بالعكس، والموضوع ده كان مضايقني وخلاني كنت عايز اروح يعني لمركز الصيانه اقول لهم يا جماعه الشاشه دي لبره رده لبره كده والطروف داخله لجوه. بس انا قلت في عقلي بالي ممكن ان انا فعلا اكون لسه انا مش متعوده ان انا لسه محتاج وقت مع الشاشه دي، وكان بقى فعلا كانت دي الازمه تقريبا بعد اسبوع الموضوع اتحل. كنت عامل مشكله من لا شيء في الاخر، بس كانت حاجه فعلا يعني والله بجد حاجه غريبه وحاجه مضحكه ان انت الشاشه طالعه كده. يلا الحمد لله ان هي عدت على خير من غير ما يحصل اي مشكله واي حاجه. الخلاصه ان العيوب زي ما انت شايف ان هي قد تكون نسبيه من شخص لشخص او تفرق مع شخص وما تفرقش مع شخص تاني، فانا قلت لك التجربه كامله وانت من خلالها تعرف تحدد اذا كانت العيوب دي هتاثر معاك ولا لا. الشاشه دي بتقدم لك الوان كويسه، انبوت لاج محترم، ريسبونس تايم محترم، اعدادات سهله الوصول ليها، ري سينك، جي سينك كومباتبل، عد كل المميزات اللي انا قلت لك عليها، كل ده مقابل 3900 جنيه. انا شايف انها قيمه محترمه جدا مقابل السعر، ولو انت جيمر محتاج حاجه تعرف تعتمد عليها في اكتر من جانب، سواء بتتفرج على افلام او ان انت تلعب بجوده الوان كويسه او ان انت تمنتج الفيديوهات بتاعتك، فشايف ان ده اختيار مناسب وارشحها لك وبشده. لحد هنا يكون الفيديو ده خلص، اتمنى طبعا يكون عجبكم، ولو عجبكم انتوا عارفين تعملوا ايه. اشوفك في فيديو جديد ان شاء الله. كان معكم نبيل، وقولوا لي بقى الالوان حلوه والمايك كده مضايقكم ولا لا، وبس كده. اشوفكم في فيديو جديد ويومكم سعيد وبيضحك.